مسلسل سعادة المجنون من أكثر المسلسلات يلي الناس متحمسة تتفرج عليها برمضان 2026. السبب بهذا الموضوع انه من بطولة باسم ياخور، عابد فهد، وسلافة معمار. طبعا رح يكون مكون من 30 حلقة، واسمع معي القصة يلي عم بتدور ما بين 2022 و 2024. القصة أو المسلسل رح يبدأ مع جريمة قتل جدا غامضة، ولكن بنفس الوقت مرتبطة بقصة فساد كتير كبيرة. الموضوع ما رح يوقف عند جريمة القتل هي، إنما رح يصير عدة جرائم قتل وكلياتها رح تتشابك بنفس الموضوع ببيئة شعبية. الآن الشيء المميز بهذا المسلسل إنه مع تقدم الحلقات رح تبدأ تنكشف الكثير من الخيوط المتعلقة بموضوع الفساد، موضوع تهريب، تجارة الممنوعات أو الصراعات العائلية. حيكون في عندك جرائم قتل وحيكون في عندك أشياء مأخوذة من أرض الواقع. هذا الشيء بيتميزوا فيه بعض المسلسلات يلي بتنتشر بشكل كتير كبير. فهل أنت متحمس لهذا المسلسل ولا لا؟ اكتب لي بصراحة تحت بالكومنتات. يعني من المسلسلات اللي من الممكن تنعطى أكيد فرصة أكم من حلقة واحد يتفرج، واستنوا أكيد مراجعتي لأول كم حلقة، وعلى أساسها يا بنكمل يا لا، الله أعلم. بس انتوا اكتبوا لي تحت بالكومنتات نسبة حماسكم.